السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. النهاردة إن شاء الله هنعمل مقارنة ما بين لقاح سينوفاك الصيني وما بين لقاح موديرنا الأمريكي. بالنسبة للقاحين، نجحوا في الاختبارات الأولية على الحيوانات، وتم تحديد الجرعة المناسبة، وتم تحديد درجة الأمان، وبالتالي دخلوا في الاختبارات الأولية على البشر، ونجحوا في المرحلة الأولى اللي هي أقل من 100 شخص، ونجحوا في المرحلة الثانية اللي هي أقل من 1000 شخص، ونجحوا في المرحلة الأخيرة الثالثة اللي هي أقل من 10,000 شخص. ودي بتشمل أجناس متعددة وأعمار متعددة وذكور وإناث، وبالتالي تم التصريح ليهم بالاستخدام الطارئ، سواء كان سينوفاك الصيني أو لقاح موديرنا الأمريكي. بالنسبة للقاح سينوفاك، بيحمي من فيروس كورونا اللي هو له أعراض بنسبة 51%، بينما لقاح موديرنا بيحمي بنسبة 94% من كورونا ذات الأعراض. هما الاتنين بيحمونا من الأعراض الشديدة أو دخول المستشفيات بنسبة تصل لحوالي 100% في الحالتين، سواء كان سينوفاك أو سواء كان موديرنا. بالنسبة لتصنيع سينوفاك، بيعتمد على الصناعة التقليدية للقاحات. بناخد الفيروس ونموته، وناخد القشرة الخارجية بتاعته اللي بتحتوي على البروتين الشوكي، ونحقنها في جسم الإنسان. جهاز المناعة يتعرف عليها ويبتدي يولد أجسام مضادة ضدها. أما بالنسبة للقاح موديرنا، فهو بيعتمد على التكنولوجيا الحديثة اللي هي بتعتمد على الحامض الريبوزي اللي هو المرسال المسنجر RNA. ودي تكنولوجيا حديثة بتعتمد على الهندسة الجينية. بناخد أجزاء من لقاح من فيروس كورونا، وهذه البارتيكلز او الاجزاء اللي هي اساسا الشفره الجينيه اللي بتساعد على تكوين البروتينات الشوكيه، وبنحقنها نحقن هذه الشفره الجينيه داخل جسم الانسان، فبتتولد بروتينات شوكيه على سطح الخلايا الدفاعيه اللي هي الماكروفاج، وبالتالي بيحصل اثاره للتي هيلبر سيلز، ودي الخلايا بتاعت الذاكرة بتاعت الجهاز المناعي، وبيحصل إثارة لخلايا البيتا سيلز، وبعد كده بتحصل إثارة للخلايا البلازما سيلز المسؤولة عن تكوين الأجسام المضادة. وبالتالي يبقى احنا نجحنا في الحصول على الأجسام المضادة من الشفرة الجينية اللي هي بتكون البروتين الشوكي بتاع فيروس كورونا. طبعا دي تكنولوجيا حديثة. بالنسبة ليهم هما الاثنين بيتاخدوا في جرعتين. بالنسبة لسينوفاك جرعة أولى وجرعة تانية نص سنتي عضل في عضلة الكتف، بينهم 3 أسابيع. بينما موديرنا بيتاخد أيضا في جرعتين نص سنتي عضل في عضلة الكتف، لكن بينهم وبين بعض شهر. بالنسبة لفاعلية سينوفاك، زي ما قلت حوالي 51%، بينما فاعلية لقاح موديرنا تصل لحوالي 94%. بالنسبة لحمايتهم من متحور دلتا، هما الاثنين نجحوا في الاختبارات بالنسبة لمتحور دلتا، وهما الاثنين بنسبة كويسة بيحمونا من متحور دلتا، لكن بنسبة أقل من فيروس كورونا الأصلي. بالنسبة لمين اللي ياخد سينوفاك، من سن 18 سنة لسن 60 سنة، وممنوع إعطائه للحوامل أو المرضعات إلا إذا كانت
بيشتغلوا في أماكن يعني مستشفيات أو مراكز صحية، وإحنا خايفين عليهم من خطر العدوى، أو عندهم أمراض مزمنة. بالنسبة أيضا بالنسبة للسينوفاك، ممنوع إعطائه للحالات اللي هي أكتر من حرارة أكتر من 38 درجة ونص، أو الحالات اللي هي عندها حساسية شديدة من الجرعة الأولى. بالنسبة للقاح موديرنا الأمريكي، بيتاخد من سن 12 سنة لما فوق 60 سنة. وبالنسبة للقاح موديرنا بردك ممنوع اعطائه للحوامل او المرضعات الا اذا كانوا بيشتغلوا في مراكز صحية معرضين لخطر العدوى من كورونا، او اذا كان عندهم امراض مزمنة. بالنسبة للحالات اللي هي اساسا ايضا ممنوع اعطائه لدرجة الحرارة لما تصل اعلى من 38.5 درجة، او الناس اللي هي جات لها حساسية شديدة من الجرعة الاولى. طيب بالنسبة للآثار الجانبية بتاعتهم هما الاثنين، الآثار الجانبية تعتبر إلى حد ما بسيطة. بيحصل شوية تورم واحمرار وألم في مكان الوغز بالحقنة، وفي بعض الأحيان بيحصل ارتفاع في درجة الحرارة، بيحصل صداع، بيحصل غثيان أو قيء، ألم في البطن، إسهال. لكن الأعراض دي كلها بتتحسن من نفسها أو بعد إعطاء باراسيتامول أقراص. لكن تم الإبلاغ عن أن في بعض المضاعفات حصلت مع لقاح موديرنا، منها التهاب الغشاء التاموري للقلب والتهاب عضلة القلب، ودي حالات تعتبر نادرة، تصل إلى حوالي 50 حالة أو أكتر في المليون. بالنسبة لموديرنا هو المضاعفات بتاعته أكتر من لقاح فايزر الأمريكي. بالنسبة للغشاء التاموري أو التهاب الغشاء التاموري والتهاب عضلة القلب، بيحصل في سن الشباب أقل من سن 30 سنة. الذكور بتحصل الحالات دي أكتر في الذكور عن الإناث، لكن زي ما قلت هي أعراض نادرة. في بعض الأحيان بيحصل شلل في العصب السابع للوجه، أيضا دي في حالات نادرة. بالنسبة للجرعة الثالثة، سواء كان للقاح سينوفاك، هو تحت الدراسة لتعزيز المقاومة ولزيادة الأجسام المضادة. أما بالنسبة لموديرنا فهو اتقدم بالفعل لطلب جرعة معززة ثالثة لكبار السن أو الناس اللي عندها ضعف في المناعة بعد عمل اختبارات عليهم، لكن حتى الآن لم يصرح باستخدامه كجرعة ثالثة. احنا عارفين طبعا ان بالنسبة لفايزر تم بالفعل استخدام جرعة ثالثة لكبار السن والناس اللي هي عندها ضعف في المناعة. بالنسبة للناس اللي هي خدت موديرنا، بننصح ان هم لو حسوا بخفقان في القلب او ألم في الصدر او سرعة في ضربات القلب او ضيق بالنفس ان هم يسارعوا لأقرب مركز طبي. بالنسبة لهم هم الاثنين الناس اللي متطعمين، ده ما يمنعش من ان هم ممكن يصابوا بالعدوى. فاحنا بننصح كل المتطعمين سواء كان من سينوفاك او من موديرنا ان هم ايضا يعني يتخذوا الاجراءات الوقائية من حيث لبس الكمامة، البعد عن الازدحام، غسيل الايدي باستمرار. أشكركم جزيل الشكر. أحب ألفت النظر أن بالنسبة لتخزين سينوفاك بيتخزن عادي في الثلاجات العادية من درجة 2 درجة مئوية ل 8 درجة مئوية. أما بالنسبة لموديرنا فهو عادة لما بيتخزن لفترات طويلة من ناقص 15 درجة تحت الصفر لناقص 50 درجة تحت الصفر، لكن ممكن استعماله مدة شهر قبل الاستخدام
في التلاجة العادية ما بين 2 درجة مئوية ل 8 درجة مئوية. أشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.